في 29 ابريل 2017. توضيح للامور، احنا رانا العمل اللي موجودين 650 بشر اللي في حقل النواره، احنا راهم لم يتم منعنا باش ما يشوهوش خياننا اللي معتصمين في الكامور، باش ما يمسخوهمش خياننا. واحنا راهي من غير جهويه، لا بنزرتي لا مدنيني لا قابسي لا تطاويني، واضح كلها خوت. توضيح، احنا راهو الكامور الخيان اللي معتصمين في الكامور ما منعوناش باش نتعدوا خلاص. وراهو l'OMV وقت اللي خرجت قرار بالمغادره نتاع العمل اللي موجود عندها لهنا وباش توقف ال chantier هذا شهرين، لمدة شهرين، يوم 28 ابريل الصباح المعاليم القوره بالعربي خذوا الكراهب ال6 نتاع الصباح ومشوا للبرمه، روحوا على ارواحهم. بقينا مع لماس بي اللي شد البرنامج هذايا باش يعملونا والزواوله، باش يعملونا ورقة ضغط على الحكومة وعلى الاعلام وباش يشوهوا الناس، يقولوا لهم راهو هوكا هذوك المعتصمين في الكامور شادين.